السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في قصة جديدة وأحداث جديدة. قصة اليوم مليئة بالغموض. في 3 غشت 2020 خرجت فيفيانا هي وولدها جوال. بحال كل مرة دازت مدة طويلة وما رجعتش للدار. قرر راجلها يتصل بالشرطة، وهنا كانت المفاجأة. في نظركم أشنو وقع لفيفيانا وجوال؟ خليكم معايا ونبداو على بركة الله. فيفيانا 43 عام، كتعيش هي وراجلها دانيال وولدهم جوال في إيطاليا. فيفيانا كانت خدامة ديجي هي وراجلها دانيال كان كيخدم في وقت الفراغ شيفور ديال الطاكسي باش يحسن من وضعهم المادي. الأصدقاء والناس اللي دايرين بفيفيانا ودانيال كانوا كيوصفوهم بأنهم أزواج مثاليين ومشاكلهم بسيطة وكتحل بسهولة، لكن مع الأسف هاد الحال ما غاديش يدوم. نهار 3 غشت 2020 خرجت فيفيانا هي وولدها جوال باش يمشيو المحل ديال بيع الأحذية. كيقول دانيال أنها ودعاتو وكانت فرحانة بزاف، وملامح وجهها كانت باينة عليهم الراحة والفرحة. وقالت لدانيال أنها ما غاداش تعطل، غتمشي ديريكت المحل ديال الأحذية وغادا ترجع بسرعة، لكن تسناها بزاف وما رجعاتش. هنا بدات الشكوك ديال دانيال كتزاد، خاصة انه حاول يتصل بها ولكن لقى التليفون ديالها ناسيه في الدار. هنا زاد القلق ديال دانيال بزاف. فسر هذا الموقف على انها غادا تمشي بسرعه وغادا ترجع، لا داعي انها تدي معاها التليفون. بقى القلق كيتزاد عند دانيال، قدم بلاغ عند الشرطه، لكن قالوا لي خاصك تسنى 24 ساعه. وفعلا دازت 24 ساعه وما كاين حتى شي اثر لفيفيان وجوال. هنا البوليس بداو بالبحث وعمليه تحري في كل بلاصه. قلبوا في المحلات وفي الديور وبداو كيسولوا صحاب المحلات ديال الاحذيه، لان هي بالاساس مشات قاصداهم. لكن للاسف أصحاب محلات الأحذية قالوا أنهم ما شافوهاش. إذن هادشي كيفسر أن فيفيانا وولدها وقعت لهم شي حاجة قبل ما يوصلوا المحلات ديال الأحذية، وبمعنى آخر أنهم ما وصلوا لحتى شي محل ديال الأحذية وشي حاجة وقفاتهم قبل ما يوصلوا. الوقيته اللي البوليس كيديروا البحث ديالهم والتحري قدروا يوصلوا الطوموبيل ديال فيفيانا. لقاوها فوق واحد الجسر وكانت متعرضة لحادثة بسيطة، لكن ما لقاوش فيها فيفيانا وجوال. مشاو كيقلبوا في المستشفيات وما لقاو حتى شي اثار. زادوا البوليس وسعوا عملية البحث في البلاصه اللي لقاو فيها الطوموبيل، واستعنوا بالطيارات وبالكلاب البوليسيه، لكن ما قدروش يدخلوا الاعماق ديال الغابه. وهنا استعنوا بالصحافه ونشروا الصور ديال فيفيانا هي وولدها على اساس الا شافهم شي حد يعطيهم شي معلومات عليهم. فعلا هاد القضيه جابت نتيجه. من بعد مدة قصيرة اتصل واحد السيد بالبوليس، قال لهم باللي شاف فيفيانا ملي دارت الكسيدة مع واحد الشاحنة. كيقول كنت أنا والعائلة ديالي وعرضت عليهم المساعدة، وكانت الأم وولدها في صحة جيدة وما مشاو حتى طمنوا عليهم. وكيقول غير تحركنا واحد شوية وهي تبان ليه فيفيانا في المراية ديال الطوموبيل هازة ولدها وغادا جهة الغابة. وكيعاود يأكد لهم أنها كانت بخير وعلى خير. كان هذا هو الاتصال ديال الشاهد، وكمل أنه تعجب منها وتساءل علاش غادا جهة الغابة. دانيال راجل فيفيان حس بشوية الأمل وقال على الأقل غيكونوا باقين حيين، لكن باقي كيحس بالقلق لأن الغابة خطيرة بزاف وفيها مرتفعات ومنخفضات وفيها حيوانات متوحشة. لكن السؤال مطروح، أشنو اللي خلى فيفيانا تمشي جهة الغابة؟ من بعد البوليس خداو كلام الشاهد بعين الاعتبار لأنه آخر واحد شافها وهي حية. مشاو البوليس كيقلبوا في الطوموبيل بشكل مفصل لعل وعسى يلقاو شي حاجة، وفعلا غادي يلقاو ورقة فيها موعد مع طبيب نفسي. هنا تغيرت ملامح دانيال وقال أنها كتعاني من اكتئاب بسبب حظر التجول وكانت خايفة من أنها تصاب بالمرض، فهاد الشي علاش كانت متبعة عند الطبيب النفسي. لكن كنأكد لكم أنها في هذاك النهار كانت حالتها النفسية مستقرة وكانت ممتازة وما كانت كتحس بلا بضيق ولا بكآبة، بالعكس كانت فرحانة. بداو كيبحثوا في الحسابات ديالها على مواقع التواصل ولقاو في آخر صورة لها
كان على وجهها ملامح التعب والاكتئاب، ولاحظوا أن وجهها كان شاحب بزاف. بداو كيقلبوا في دارها وفي طوموبيلتها ولقاو كتب دينية بزاف. وهنا غادي يدخل طرف ثالث في القصة، وهي خد دانيال. قبل ما توقع الحادثة ديال الاختفاء بأيام، طلبات فيفيانا من خد دانيال باش تاخدها للهرم الضوئي. هاد الهرم الضوئي هو واحد الهرم مصنوع من الفولاذ وعنده علاقة بمعتقد ديني معين. والغريب في هاد الشيء انهم لقاو الطوموبيل ديال فيفيانا كانت قريبة من الشارع اللي كيدي لهاد الهرم. واخيرا بعد 5 ايام من البحث المتواصل، لقاو البوليس الجثة ديال الام فيفيانا في حالة سيئة وفي داخل اعماق الغابة. ولكم حرية التخيل، بعد مرور 5 ايام على شخص في غابة جد خطيرة ومع حيوانات مفترسة لدرجة ان البوليس ما قدروش يتعرفوا على فيفيانا لانها كانت عبارة عن اشلاء، وتعرفوا عليها من خلال الخاتم ديال الزواج. هذا الامر عقد الشرطة، ما عرفوش واش فيفيانا طاحت من فوق شي مرتفع وافترسوها الحيوانات، او لا تقتلت وترمات داخل الغابة ومن بعد افترسوها الحيوانات. البوليس حاروا في هذا الموضوع، ما عرفوش واش هذه جريمة او لا حادثة. نجيو دابا عن الطفل جوال ما كاين ليه حتى شي اثر في البلاصه فين تلقات امه. هنا كتطرح فرضيه، واش شي واحد قتل الام وخطف الولد؟ لكن هذه كتبقى فقط نظريات. هاد النظريات تبخرات ملي دخل واحد البوليسي باش يقلب في الداخل ديال الغابه. مع الاسف لقى بقايا ورفات بشريه، والكل كان كيدعي باش ما يكونوش ديال جوال، لكن مع الاسف من بعد التحليل تبين انها ديال جوال. وهنا ايطاليا كلها تصدمات بهذا الخبر، خاصه اهالي الضحايا. والسؤال الاقوى هنا، اشنو وقع لفيفيان وجوال؟ في 24 غشت حصلوا البوليس على تصوير ديال الكاميرات الشرطي اللي تكلف بالبحث على فيفيان وجوال من خلال الطياره. وهنا كتبان فيهم فيفيانا وولدها جوال وهي كتمشي في الغابة، وكانت عاصفة قوية. والأمر اللي كيصدم أن هذا البحث كان في تاريخ 4 غشت، أي من بعد نهار واحد من الاختفاء ديالهم، وكانوا ديك الساعة باقين حيين. وهنا كان بإمكان الشرطة أنها تلقاهم، لكن مع الأسف البوليسي ما دارش خدمته مزيان وقصر بزاف في هذا الموضوع، وقال أنها كانت عاصفة قوية وما قدرش نشوفهم. هاد الشيء كيبين أنه لو كون دار خدمته مزيان كانت غادة تعتق فيفيانا وولدها. هاد التهاون وهاد التقصير خلى دانيال ينفعل وبقى كيغوت وكيقول كان بإمكانكم تنقذوهم. هنا غنخليكم مع بعض الفرضيات. الفرضية الأولى كتقول يمكن شي قاتل تعدى عليهم ولاحهم في الغابة، لكن هاد الشي ما كانش واضح نهائيا على الجسد ديال فيفيانا لأنها كانت فقط آثار ديال الحيوانات المفترسة. والنظرية الثانية كتقول أن فيفيانا وولدها قررت تمشي في الغابة لكن توضروا وما عرفوش الطريق وهجموا عليهم الحيوانات المفترسة. النظرية الثالثة واللي هي اللي شدوا فيها بزاف البوليس هي أن فيفيانا قتلت ولدها وقتلت راسها من بعد. هذه هي الصدمة، أن البوليس اعتمدوا على هذه النظرية لأن فيفيانا كانت كتعاني من الاكتئاب، ولأنها تعمدات تدخل الغابة بنفسها وتعمدات تنسى تليفونها في الدار باش حتى واحد ما يقدر يتصل بها وحتى واحد ما يقدر يوصل ليها. وكيقولوا يمكن خنقات ولدها ومن بعد لاحت راسها من الفوق، لكن هذه النظرية رفضها دانيال. قال لهم أن فيفيانا من المستحيل دير شي حاجة بحال هذه، ما تقدرش تأذي ولدها نهائيا، حتى إلى غلط ولا دار شي حاجة ما كتقدرش حتى تضربو لإيديه، ما بالك أنها تخنقه ودير فيه هاد الحالة، فمستحيل. هادشي ما تقبلوش نهائيا دانيال. قال لهم اصلا الاكتئاب ما كانش فيها مده طويله، كانت غير مده قصيره وتعالجات منه ملي خدات الدواء ديالها. بقى كيغوت في وجههم، قال لهم ما تاخذوش حجه الاكتئاب للصالح ديالكم. وكاينه نظريه رابعه كتقول ان فيفيانا قدمت ولدها وراسها كقربان، خاصه ملي لقاو عندها معتقدات دينيه كتعلق بالهرم الضوئي. اكثر شيء محزن في هذه القصه
ملي بان دانيال في الجنازة ديال مراتو وولدو وقال: فيفيان لم تقتل ابنها، وسأقاتل طوال حياتي حتى وفاتي لأعرف الحقيقة. قصتنا هنا سالت. خليو لي النظريات ديالكم في التعاليق، ربما تكونوا شفتوا شي حاجة ما شافوهاش البوليس وما شافوهاش ناس قبل منكم. بالنسبة لي انا قلت علاش اللي ما شافوش تقصي الاثار يشوفوا على الاقل اثار اللي دايرين بهذوك البقايا، واش كاين اثار بشرية او لا فقط حيوانية. هذه من جهة، ومن جهة تانية علاش ما داروش الشخص تاني مع هذاك الطيار باش يتكلفوا بالمراقبة، على الأقل إلا ما شافش واحد يشوف التاني. هذا كان خطأ كبير وفادح. لو كانوا جوج الناس على الأقل كانوا غاديين يقدروا، واحد فيهم كان غادي يقدر يشوفهم وكانوا غادي يقدروا يعتقوهم بحدهم كانوا حيين. هذه هي قصتنا، نتلاقاو إن شاء الله في قصة جديدة. دمتم في رعاية الله.